كلينتون هذيك القحبه هذيك. على بالكم كون شدت كلينتون تتناك الجزائر. هذيك القحبه هذيك طيحت القذافي وناكت سوريا، ناكت الزبي، تخدم مع السعودية، تبعث يخدموا ارهاب ويبعثوهم، فهمت؟ تركيا القحبه هذيك ثاني تعاونهم باش ينيكوا لكم دينمكم هنايا، surtout كي عندكم شوي بترول، فهمتوا كيفاش؟ ينيكوا لكم امكم، ينيكوا لكم امكم مع العسكر ومع فهمتوا، مع المخابرات، وتديروا فوضى المزية. الفوضى هذه الربيع العربي بدأت تحققت المعجزة. ترامب، رئيسنا ترامب يشكل المعجزة، وطلع رئيس بلاد امهم. الحل الوحيد بس هذه اغتيال ترامب صراحة، وعكس نتيجة الانتخابات الأمريكية، هذه تقريبا ضرب من الخيال. هذه خلاص معناها الرئيس تاعنا طلع، الأمريكان راي في ربيع عربي، والبترول راح يطلع بلادين أمه. علاش الرئيس تاعنا ترامب، الرئيس الآخر تاعنا بوتين، ونخدموا مع بعضنا من بكري. معناها كيما قلت لكم، معناها لازمكم الخطرة الجاية ديروا بالكم ولاد القحاب هذوما، ديروا بالكم وخدموا الزبي، خدم نوضنيكم امك تخدموا الزبي. الزبي الحماية المدنية تاع الزبي هذا، مشي الصباح دايرين مناورات وجو يسترجلوا على الزبي، قالوا لي راهم يخلصوا زبي وراي الدولة. والله الحق في الدولة تاعكم، والله غير الحق في الدولة تعطيكم الدراهم يا زبي، حق في الدولة تعطيكم دراهم. يجيني واحد كي لاكوست تاع الزبي هذاك ولا كيلو باس، يجي ولد القحبة. لا لي ما قبضت حتى دوره ما عند الدولة، نخدم وحدي، فهمت؟ فهمت كيفاش؟ فهمت هشام؟ فهمت كيفاش؟ ما كانش دراهم في الجزائر اليوم، ما كانش دراهم، دراهم ما كانش، دراهم راهي ما كانش. الجزائر راهي فوق زب، الجزائر راهي فوق زب. وكل نهار كيما قلت لكم رحت la banque، كي سقسيتهم وكذا على الدراهم، قالوا لي والله ما كاش دراهم، قالوا لي راهي في النيك، راهي في النيك الحالة وكذا. قلت لهم البر من الناس راهم ما على بالهمش البر، قلت لهم راهم الناس ما جايبين حتى خبر البر، قالوا لي وجههم الزب، فهمتوا؟ مزيان. انا فرحت صراحة كي ربح ترامب، فرحت. البترول راح يطلع اليوم 43 دولار، اليوم 43 دولار. الرئيس تاعنا ترامب هذا مازال ما شدش، يشد في حوالي 20 جانفي 2017، ومقبل ما يشد السعودية راح تنقص مليون برميل تاع بترول باش يطلع شوية، يطلع ل 70 ولاك. فهمتوا كيفاش؟ معناها اولاد القحاب اليوم راهم على بالك داديم، على بالك المنافقين تاع زبي هذو منافقين كيما لاكور، كيما انتي، كيما ناديه، هذوك اليوم راهم فوق الزب تاع ترامب، فهمت؟ راهم فوق الزب تاع ترامب، وراهم تقدر تقول فوق زب زقالو، فهمت كيفاش؟ تعرفني انا ما نحبش النفاق وال politique هذيك تاع المروك. ال politique تاع المروك تاع توانسة وتاع الزبي هذا، منافقين هذا تاع الدراهم اللي تعطيهم دراهم، فهمت؟ تبدلهم بالدراهم يجوا يقودوا لك هكا، تخلص عليهم هكا وزبي ديمقراطيين، فهمت كيفاش داديم؟ والله العظيم غير معجزه يا زبي ترامب، والله غير معجزه يا زبي، معجزه يا زبي ترامب. كيفاش ربحك الملياردير هذاك؟ كيفاش ربحها يا زبي؟ على بالك اليوم الزبي ما كان حتى واحد يزبي عرف كيفاش الزبي، كيفاش تحقق، كيفاش حقق المعجزة وطلع للبيت الابيض. على بالك يا الزبي. زعما على بالك حقروه مسكين، والله حقروه مسكين، حقروه. قال لك انسان منيك، هذا انسان منيك، وحشدوا الاعلام، كل حشدوا الاعلام ضده، ضد كل اعلامي الزبي. لكن النقش هذاك حسين، النقش هذاك جورج دبليو بوش، كما فهمت، النقش هذاك راجلها، كل مشاهير، فهمت. على بالك المشاهير هذوك داروا كيما داروا للجزائر، مصر والجزائر، كيما المشاهير تاعنا زبي هذوك تاع مصر، كيما فهمت، كيما صرا للجزائر داروا لترامب. ايه شغل جابوا ربها بالنفاق يا زبي، جابها بالنفاق، فاهم. المهم يطلع تاع المهم تطلع كلينتون هذيك باش تزيد تنيكهم، هذا من الزواوله هذا باش تنيك لهم امهم، فاهم. لا والله العظيم، لا والله نقول لكم هيك، والله والله ايدكم في زبينا. لا تناك الحاله، على بالك كنت ناكت الحاله، نخرج نروح لهامبورغ، نروح للسويد، نروح للامريكان، نخرج نروح la Chine. بصح على بالكم انتم تناك عليكم انتم كون شدت كلينتون القحبه هذيك، على بالكم توقفكم، على بالك توقفكم على بار يا الزبي، وقفكم على بار بار. والقحبه هذيك كلينتون راهي ساكته على المظاهرات اللي راهي في الامريكان، راهي ساكته القحبه هذيك. هي وش حابه؟ هي حابه يعكسوا نتائج الانتخابات، وهذه نادرة، عمرها تقريبا ما صارت في الامريكان. والله يغتالوا الرئيس فوضى ومن بعد زعما شغل يقول له روح نيك، يقول له راه شغل كاينه فوضى ورواح، فهمت. من حابه باي طريقه يليكيدوه هذاك على اساس الانسان منيك. هي ما زالت تظن انسان منيك، وهي القحبه هي اللي حابة تنيك هذا من الزواوله هذا نتاع الجزائر، والزواوله تاع البهايم هذا نتاع شمال افريقيا، وتاع قحاب هذا اللي تخدم مع السعودية القحبه، ومع الكلب هذاك التركي اللي حابينيكم ثاني، فهمتوا. تخدم مع القحاب هذوك اولاد الكلب هذوك تاع الخليج، تخدم مع l'Europe هذه اللي تعتبر الحديقة الخلفية لتنظيم داعش. هذا اولادكم والقحبات اللي عندكم في اوروبا راهم داروا اولادهم داروا الحياه، وراهم نكناهم، نحن نكناهم في سوريا بصح وما زالوا هابطين لليبيا وللجزائر وزبي، وحابين ياكلكم السوة تاعكم، فهمتوا كيفاش؟ ما فاهمين حتى شيء الزبي، على بالك دادين دادين الزبي ما فاهمين والو يا زبينا. والله نفتحكم قناة ونفضح طيزمكم، على بالكم. لا والله نحكيكم وش يصرى في الجامعات، والله نحكيكم وش يصرى في الجامعات وفي العراس وفي الديار. الزبي لا راني مخضرم يا الزبي في المجتمع، مخضرم يا الزبي، لا مخضرم يا الزبي، لا نعرفكم يا زبي، نعرفكم واحد واحد يا زبي. نفتحكم قناة ونفضح طيزمكم، نفضح طيزمكم. ما يقدروش افتح دينا دمين يا زقالو اودي راك ما راه. اني راقد في ال chambre، انا اني راقد في ال chambre. شفت دادين فتح ال room، قلت ندخل ال room تاع دادين تاني. كرهتكم كي دادين يا الزبي، حتى انا والله كرهتكم يا الزبي، يا الزبي كرهتكم يا الزبي. ما يتبدل فيكم والو وانتم على بالك يا الزبي. شوف ما الوان اللي كنايا تاعكم تتبدل، ما الوان الكتيبة تاعكم تتبدل، ما تبدلوا تدخلوا ب des portables مثلا، قاعدين بالنوكيا الزبي، الزبي 1110، مازلت الزبي بال 1110 والساجام والزبي. خليكم امك شريني امك portable شينوي ولا نيك امك connecté بيزم الطابلات، نيك امك نيك امك. بدل وجهك الزبدي، بدل وجهك نيك امك. انا نقعد شي معاكم، اني في l'Afrique، في l'Afrique عاد لي وقت في l'Afrique. انا كرهكم يا الزبينه. يا نروح لافريقيا، نروح لديروم اخرين، نروح كفام نخطاكم انتم، ما نروح لكم بالك نكرهكم يا الزبينه، نكرهكم يا زبي. كي ندير Algérie يخرجوا لي room تاعنا فرنسا، هذوك القومية يا الزبي، القومية يخرجوا لي الزبوب، انتم تخرجوا انتم ثاني تاع البلاد. الزبي يخرج مني كمك يعطي زمكم يا زبي، ما فيكم يا زبي. وش يقصر معاكم الواحد؟ يشري كوندور. الله ما عندك وش تقصر معاهم يا تقصر معاهم. شوف شوفنا واحد من الناس، شوف من الاخر تقول لي سفي على بالك راك حاط وجهك على بالك، وين حاط وجهك؟ حاط وجهك. شوف دماغك هذا، دماغك هذا، دماغك حاطه في الكانو يا زب، فم الكانو. على بالك انك تعرف انك نيكك بصاروخ يا زبي في وجهك، راك فاهم؟ صافي انت لازم تكون قصايري، تكون قصايري كفاهم باش 8 كيف زبينا، تكون قصايري، تكون حطه، فاهم؟ تكون راجل، تكون راجل. علاش نيكك بزب؟ فهمت؟ نيكك بزب يوني كما نيكك بزب ندهشك نايا، فهمت؟ وانت الشيكور تاع زبي، انت ما تبدل لا ميكرو، ما تبدل زبي، زبي راك هذا نيكم، هذا نيكم، هذا ديم، هذا نيكم، نيكلومو، نيكلومو. انت الزبي على بالك شيكور. انت كاين واحد نعرفه تيرتي يقول له الحبيبي يا زبي، كيفك يا زبي، كيفك يا زبي. كي رحت خطره، قالوا لي راهو ولا زعما تخرج وزبي وقرا ومن، قلت لهم واش دخلني في زم انا يقرا لا يتخرج ولا يتناك يا زبي. قلت لهم لا عشت يا زبي، قلت له عشت la belle vie يا زبي، وما زدت وانتم بتقول لي على القراية، ما زدتم معقدين يا زبي انتم من القراية، على بالك، على بالكم والله راكم معقدين يا زبي، معقدين صافي. انت زعما باش يقولوا عليك دكتور يا زبي وقريت وانت ماك فاهم والو، ماك فاهم حتى شيء، ماك فاهم حتى شيء يا زبي، ما عندك والو، ماك متابع الاحداث، ماك عايش يا زبي، ماك عايش في العالم هذا، في الوقت هذا، ماك زبي ما عندك اخبار خارجية، ما عندك فكر، لا زبي لا لا فن لا زبي. هاك كي الناس، كي الناس يا زبي. تعرف ميدو يونيكم ونفتحكم قناة في اليوتيوب، والله نمصمصكم يا دين الرب. راني خدمت ال support تاع الكاميرا، هذا ال support تاع الكاميرا يا زبي، ناكت عليكم يا زبي. ونزيد نصود les supports تاعين les projecteurs، وندير الإضاءة يا زبي، الإضاءة الثلاثية في ال chambre هنا، والله ندير فيكم الزب، والله نشبعكم زب، والله غير نشبعكم زب، فهمت؟ راح نفضحكم هنايا والله. داديم راني نحضر، راك تعرف داديم نحضر وزبي نشاتي فاهم، كاميرا شتا قوية ياسر هناك، فاهم؟ شاتي كاميرا قوية ياسر، وقت تعرف نشوف في اليوتيوب والزبي، نشوف الإضاءة ونشوف الثمانية بينا وزبي يعني مسجي باش ناكلها بامهم. ندير لهم قناة، لازم نقعد بوتفليقة على زبي الساعة، هذا الأول الساعة. أم بوتفليقة المليارات الدول هز الدراهم من الترميك، هاد الدراهم هذه تمد فيها للناس ولد القحبة بوتفليقة، وهو يخلص فيها، هيا نشرو سلاح، خلص العسكر، جيب سخوي كيبيعها للجزائر الرواسة، أنا شفتها مش عارف 150 مليون دولار ولا أكثر ذات بلاك. هيا راهي الجزائر في القائمة الأولى تاع الدول اللي تشري سلاح. من وين نيكمكم الدراهم هذه؟ نيكمكم هذه دراهمنا نحن، نروحوا نيكو، نروحوا فلحوا ولا نروحوا نيكو، ما كاينش دراهم، دراهمنا نحن تاع الحاسي. فهمتوا كيفاش؟